جماعة، مو هي اليوم صورتني، اختها. الحمد لله، الله نصفني. جولي اللي مصورتني، لوجين اكس، ما تطورت ولا شيء. يعني شلون ما تفنن انا مثلا؟ هذول نصفوني. صفوك؟ تقول ايش في صوتك؟ ما راح اقول. لا يسكوني. تقول سكوني عين امس على اي، على شنو؟ على تصويرك الدايخ. على شنو صكوش عين؟ من تصوير. اخ، مقهورة على المكان وال view تصويرك. اخ جولي، بعد انا ما اعطيتها التليفون، مثبتته. يا الله، في اشياء راسي طوله مترين، يعني انا قولي حطيت قولي افضل شيء. الصدق، قولي الصدق، منو اقوى تصوير؟ زيون. اخر يوم بهذا المكان الحلو، رايحين ان شاء الله بوكيت، يبين كيوتنا. الو، فراح هذا من قصة، يعني لازم كل مكان صيف تاخذونه معاكم صراحة. فعلا ريحة fresh، ريحة نظافة، ريحة جزيرة، ريحة شيء حلو. جماعة، هذا set يجيكم العطر مع ال all over. العطر تبلشون صباحكم فيه. اسمه Orange Aura. ريحة كذي شيء حلو، شيء نظيف، شيء صباحي. بعدين هذا شنو؟ هذا يتم وياكم طول اليوم وانتم بالمطار، وانتم رايحين النادي، توكم طالعين من ال shower بالسيارة. هذا ال set. خلصنا رحلتنا من بوكيت. شوف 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 شوفوا التنظيم. hello، شوفوا الشركة، انا ما لكم رقم شركة صح. هذا باص، هذا الباص الثاني، حاطين كل غريضاتكم ومزهبين كل اموركم. شوفوا، هذا يستاهل واحد صراحة يحط account ه ويمدحه. العدد اللي تبونه، السيارة اللي تبونها، ببوكيت، ببانكوك، فنادق، حجوزات، رحلات، كل شيء يسووا لكم. سفيان، I will miss you يا سفيان. والله سفيان، انت مو holiday اليوم؟ ها؟ رحلات بوكيت، فنادق، سيايير، VIP مال المطار، كله من هالشركه. احنا من وصلنا من بانكوك، من باب الطياره لين الحين بنرجع بوكيت، بانكوك، لين نوصل، كله هم منظمين لنا اياه. ونصيحه نصيحه نصيحه، اي احد جاي بانكوك، خلكم من بوكيت. بوكيت عادي، الامور طيبه، سهالات. بانكوك اخذوا خدمه ال VIP، لان راح تتنطعون بالمطار اقل شيء ساعتين. نصيحه. نرجع ها؟ اي والله، فديت قلبك. الحمد لله، ونستينا. فديت روحك. ان شاء الله بني السنه الجايه، بس مكان ثاني، ايش رايك؟ ان شاء الله. عندي لك خطه قويه. يلا.